Qualification ما جاش بالساهل، تعبنا وخدمنا malgré كاع la souffrance اللي جوزناها على جال les matchs، chaque 3 jours نلعبوا les matchs. الحمد لله ربي ما خيبناش وتعبنا ما راحش هكاك. Qualification méritée، surtout بعد معناها تعب الكل هذايا، au moins واحد ما خدمش في الفارغ، c'est le plus important. والله دوري اللي اني نعاون اصحابي وديما واحد يخلي ساقيه في القاع، مش ابرز الاولاد الكل معايا. الحق نتاع ربي ما عندناش star، ما عندنا حتى شيء، كنا معناها même niveau. اما الحاجة الباهيه معناها اللي تخلينا معناها تعمل ال référence اللي هي ال solidarité مع بعضنا، وان شاء الله نكملوا ان شاء الله.